السلام عليكم. كنا شفنا من قبل في الحلقات اللي دازو خدمنا على لونغلي فيشي ايديسيون ستركتور. في لونغلي ستركتور خدمنا على البلان كونطابل ولوطو تاكس، هما هادو اللي قدامنا. في هذه الحلقه ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا ستركتور فامي دارتيكل. لي فامي دارتيكل اللي عندنا هما هادو. بوغ اجوتي فامي دارتيكل بوطون دروات اجوتي اون فامي دارتيكل. هنا تنديروا لو كود وهنا لو تيب. لو تيب عندنا هنا لي تيب ديال لي فامي. صافي عندنا 3 تيب: ديتاي، توتال، سونتراليزاتور. نشوفوا كيما هنا هذه هي الشيما نتاع لا سوسيتي. هنا لي فامي دارتيكل اللي عندنا. هاد لا سوسيتي سبيسياليست في لانفورماتيك، سبيسياليست في لانفورماتيك، وعندها لي لوجيسيال وعندها لي ماتيريال. في اللوجيسيال عندنا لي ويندوز وعندنا لينكس، وفي الماتيريال عندنا لي زيكرون لي زونيتي سونترال وعندنا لي زاكسيسوار. دونك وهنا دي زارتيكل حتى نشوفوهم من بعد. لانفورماتيك هذه تتسمى فامي توتال، هذه فامي سونتراليزاتور، وهذه فامي سونتراليزاتور، وهادو اللي لتحت يتسموا فامي ديتاي. كيفاش نعرفوا فامي ديتاي توتال سونتراليزاتور؟ توتال تتكون هي اللي تتكون الفوق وهي اللي تتكون جمعهم كاملين، والديتاي لي فامي ديتاي هي اللي تتكون منها لي زارتيكل، منها قراب هي اللي غيسقوا فيها لي زارتيكل. وفاش تكون عندنا وحده توتال و ديتاي، الا كانت شي فامي في الوسط تتسمى سونتراليزاتور. دونك باينه بوغ كري لي فامي نكريو لا فامي الاولى هي لانفورماتيك اللي هي فامي توتال. غنمشي للوجيسيال ديالي، دونك نسميها لو 1 كود لا فامي 1. l'intitulé informatique. وغادي ندير لو تيب توتال. هذه هي لا فامي الاولى. دوزيام فامي هي لا فامي 2 هي لوجيسيال. لو تيب ديالها هو سونتراليزاتور. troisième فامي عندي هي فامي matériel. Le type toujours centralisateur. غادي ناجوتي دابا لي فامي ديتاي. عندي لا فامي الاولى هي ويندوز، هي نيميرو 4، هذه تسمى ويندوز. لا سونتراليزاسيون غتكون مع لا فامي 2، مع هاد لا فامي 2 مع لوجيسيال ويندوز. لو تيب يكون هو سي ام بي. هاد لا بارتي فيها باش غادي ندخل لي كونط جينيرال نتاع الفونط، باش وهنا لو تاكس، باش لو تاكس يتحسب لي مع هاد لا فامي تي في ا فاكتوري. صافي ونسد ونزيد لي فامي الاخرين. سانكيام فامي عندي فامي ديتاي هي يونيكس. لا سونتراليزاسيون توجور جوج، وهنا سي ام بي. لو كونط جينيرال هو الفونط اونطري، و لو كود دو تاكس هو تي في ا فاكتوري. ونعاود ناجوتي لا فامي نتاع لا فامي 6 هي لا فامي écran. écran تابعه لا فامي 3 هي لا فامي ماتيريال. لو سويفي ستوك ضروري اوبليغاتوار خصني نديرو. دونك هذا غادي نديرو الفونط اونطري، وفي لو كود دو تاكس غادي نديرو ايطا تي في ا فاكتوري. ونسد نزيد لي زونيتي سونترال هي لا فامي 7 unité centrale. La centralisation 3 si manipule le CMIP. compte général هي 7111 حيت انا غادي نستعملها في الفونت، والفونت تيمشي مع الكونتو تاكس تي في ا فاكتوري. انا ساليت دابا لي فامي اللي باقيه لي لا فامي اكسيسوار. اكسيسوار الا لاحظتوا ما عندهاش شي فامي سونتراليزاتور جايه هنا في الوسط، جايه ديريكت من انفورماتيك الاكسيسوار. دونك هنا فاش غادي نبغي ندخل اكسيسوار لا فامي 8 اكسيسوار
سونتراليزاسيون ما غنديرش، وهنا سي ام اي بي او، هنا غادي ندخل تي في لو كونت جينيرال 71 11 ديال الفونت مع تي في فاكتوري. ودابا ساليت لي فامي دارتيكل. الى درتو هنا لوبسيرفاسيون، لي فامي توتال تيكونوا فيهم 3 لي فوي. فامي سونتراليزاتور تتكون لا فوي الاولى بوانتي، ولي فامي ديتاي تتكون فيهم فوي وحده. يمكن لي ندير ترتيب باغ تيب ولا باغ كود على حساب البوزوان ديالي. والسلام عليكم حتى الحلقه الجايه ان شاء الله.